السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أعظم أجر الدعوة إلى الله يا إخواني. تكسب أجر عبادة عظيمة وأنت ما عملتها فقط لأنك ذكرت بها غيرك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. لا إله إلا الله. من دل على خير فله مثل أجر فاعله. يا أخواني، ما الذي يغفلنا عن هذا الأجر العظيم؟ أجر نشر الخير، أجر الدعوة إلى الله، أجر تذكير أخوانك بالخير فهم يعملون وهم يجتهدون، ولك مثل أجرهم لأنك دللتهم على هذا الخير وذكرتهم به. وقال صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضاه.